الجنة اليرموكا، اليرموكا. صافي، اسكتوا اسكتوا واسمعوا اسمعوا. زيد شوي، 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 زيد شوي. الله يجازيكم بخير الاخوان. والله الا كنا كنتكلموا بمسؤوليه، الله يجازيكم بخير. باش يسمعوا كاملين. لا، ما انا صافي. ماشي ما راش الخطاب. لا صافي، واخا، غير باش ناخذ. الا كانوا اربعة الناس ولا خمسة نهضروا معاهم. كاين هذا الشيء اللي بغيتونا نهضروا. لا لا، هادشي كاين. لا لا، ندخلوا لداخل اربعة الناس ولا خمسة ولا هي حنا غير خلينا الكاتب. ما كانش ما راش الخطاب. أستاذ. ولا عين عين. كنقلبوها على المصلحه، ما كنقلبوش نضروا شي واحد، ما نضروك لا انت ولا غير. وان شاء الله الطريق تكمل وتكون بهذا وتكون التفاهم، راه كاع الحاجة اللي كيكون فيها التفاهم ان شاء الله تمشي. الحاجة اللي كتكون الانسان موجد هذا ديالو عمرها خلاف، غير ولا جهل ديال الله خير. حنا شكون ديال الله، ما فيها والو، ما فيها والو. خدوها مع واحد الحاجة اخرى ملي كيكون جديد يجب ان يحل داخل. راه ملي كنعطيو فرصة للناس باش يقولوا كيهضروا بهذه الطريقه، الامور كدير وحده كتخرج من اليد. انا كنوجه لك خطاب هذا علاش؟ انت رئيس الاغلبيه، رئيس الجماعه. راه اي حاجة دار في الجماعة الا وانت مسؤول عليها، لانه واحد الا كان خاطئ خصني نكون انا كرئيس جماعة عندي يعني من المعرفة ومن كذا باش نحتوي، ما نخليش الامور تجوز. دابا انا كنشوف كتلقى دراري صغار، واش حشومه نبقاو كنهضروا مع دراري صغار؟ واحد اللي بعقلو انت قاعد بيه تهضر معاه ويجلس هذا ويجي دري صغير مراهق ما فاهم والو، غير كيغوط هكاك. علاش خصو يغوط؟ علاش هذاك المجلس دار وقالوا هذا بيدير؟ الا كان خلاف المجلس نقدر المجلس داخل المجلس. المجلس سيد نفسه، عنده قانون اللي كينظمو، عنده مسائل ديالو كتنظمو. ما يمكنش نصادر واحد اخر الراي ديالو كائنا من كان، هو حر في التعبير على الراي ديالو، معارض ولا مساند، اما معايا ولا مع المجلس ولا هذا، من حقه. ما يمكنش واحد اخر يقول لي علاش انت قلت هذا، والا ما بقاش باقي ديمقراطيه، والا نبحثوا على شي اسم اخر. الانسان اللي كيصوت على واحد الحاجة ما كيمشي بها عن اقتناع، والارادة ديالو كتكون حره وكتكون بنيه على اقتناع وكتكون بنيه على قرار فردي يتخذ، ماشي تحت الاكراه. هذا زعما هذه المسائل راه خصنا انا كمجلس ندافع عليها، انا مولاها وندافع عليها. الا بغى شي واحد ما فاهمش ولا دري صغير ولا هذا، ما نخليش واحد اخر، لان هناك اصحاب النية السيئه، النية السيئة اللي كيبغيو يصطادوا في الماء العكر كما كيقولوا، ويخلط شعبان برمضان ولاو كندوي في الاخر. دابا ملي كتسول علاش كتغوط، ها كيغوط علاش؟ شنو ما عرفتش هكا كان. ما فاهمين والو. علاش عطات فرصة لهذوك الدراري الصغار ما باش يجيو يوقفوا؟ اما انا كرئيس مجلس، اسمح لي، ملي كنجي نوقف انا كتشوفي دابا انا ما عيطت على مخرج ديالو وصلنا ماشي ندير استعمال القوة العمومية وكذا، لان كتبان لي تافهة. هذه المسائل كتبان لي تافهة لا تستحق. انا نوقف منهم ونساعد نبقى معاهم يومين اخرى غير اراو كان واش كاين شي نقاش معقول، واش كاين شي حاجة اللي بيكون فيها اخذ ورد وحوار ونشوف النتيجه، ولا بينا نبقاو واقفين غير كنهضروا كنلوكوا هكا في الهضرة وكان ما عندها معنى. انا بقى فيا الحال، انا ماشي عليا شخصيا، انا موظف ديال الدوله، ولكن بالنسبة للعضو اللي يكون داخل ويتعرضوا ليه سميتو كيقول هذا راه حشومه. ومن الواجب ديالك انت كرئيس جماعة باش تدافع عليه واخا هو معارضه. اسمح لي، من الواجب ديالك، لان هذه مسؤوليتك، وراه هذيك الناس راه تحت الحماية ديالك، تحت المسؤولية ديالك، واخا هو من المعارضه. ما نخليش واحد اخر تما يبقى كيرمي هذاك الكلام هكاك، راه حشومه. زعما المساواة ديالنا فوق من هذا الشيء، اكثر من هذا الشيء. لان علاش في الجزائر ما حضروش؟ راه هما كان السبب في هذا الشيء. وعلاش في الاول كان شي صداع؟ بغض النظر، انا ما كيهمني المبدا. لا، بغض النظر، شوف شوف. هما. بغض النظر على النية ديال هذاك، انا لا احاكم النية، انا احاكم الافعال. كنشوف اللي كيدوز قدامي، انتم زعما مالي العقل، الا كان هو خاص هذا تكون مول العقل. ملي نشوف واحد كيغوط عليه نبقاو انا نقول لهم لا ما تهضروش معاه، من حقه باش يعبر على الراي ديالو. ما عندكمش الحق تصادروا ليه الراي ديالو ولا تضغطوا عليه باش يعبر الراي ديالو. هذا هو الوعي. ماشي نقول له منك لهم، راك انت اللي درتي هذاك الشيء، واش منك لهم؟ خليه، واش نخليه وقتو تما؟ الفوضى، وهذاك يجي، هذاك تا هو يجيب العائلة ديالو، يجيب الناس ديالو باش يوقفوا تما، يبقاو كيتراشقوا، نوليو فوضى. ماشي معقول، ماشي معقول. الملاحظة هو ما حضروش. الا كان نقاش، الا كان بيكون نقاش بيناتنا ولا جاو مور الاجتماع ما يجيوش. اصلا هو غير شوف دابا، هذا دابا نقاش، الله يجازيك بخير. شوف واش يجي ولا ما يجيش، انا ما كنصادرش غير الحرية، الله يجازيك بخير. ما عندنا لا مشاكل. انا لا اصادر حقه في الحضور ولا عدم الحضور ولا التعبير بالرفض والايجاب. هذيك الجماعة ديال السكان وهذيك مؤسسة عموميه، من حق اي واحد يدخل لها، من حق اي واحد يدخل لها باش يكون العلاج جاي. هذا راه خطاب، الله يجزيكم بخير. يجي اخويا حقه باش يجي تما، وهو حر باش يجي ولا ما يجيش. غير ملي يجي يبغي يدخل الجماعة ما يبقاش واحد يحبسو. انا نهضر معاه، يهضر مع رئيس الجماعه، يقول له تعطوا تخدينا الكلام، حنا صادقنا على المجلس وكملنا النقاط، المجلس صادقنا عليهم ودازوا. علاش هاد الكلام؟ علاش؟ يعني باش نكون، باش نبينوا بانه راه كاين شي مواقف. لا واخا نهضروا مع دراري وما نخليهمش يكونوا. بانت لي هكاك ما نديرش انا الاجتماع كاع، ما نديروش. لا كنتصل بكم كاع، علاش انا هذوك الامور هكاك ولا هذا ما نديروش الاجتماع سيدي كاع. سير الله يعاونكم، تفرقوا الجوقه، لا العشية تبرد ديال نجيو نجتمعوا ندوزوها بهدوء وبسلاسه. اذا كانوا ناس بغاو يتحاوروا، بغا نتصنتوا، هذا حنا مستعدين للحوار، هذا مرحبا. غير يزيد يزيد، عطى الله ما يتقال وعطى الله ما شنو هما هذا، بغض النظر عن الخلفيات السياسية وكذا. الانتخابات نهار تجي يبغي يصوت على شي واحد يصوت عليه، انتخابات حره ما كاين فيها ترهيب على الجميع، ما كاينش فيها الترهيب ولا ارهاب ولا نقاش فيها. ايوا انا نقاش فيها ال contre-exemple هو قدامك، لا نقاش فيها، انا كنشوف قدامك اش كيوقع. ايوا المجلس ما يتحمل المسؤولية ديال هاد الوقفة هذه ولا؟ شوف انا كنقول المجلس كيتحمل، لا لا ماشي خويا، لا. كي غادي تضبطوهم، كي غادي تضبطوهم هذه؟ وانا كنتمنى ان يكون الكلام ديالي يوصل للسيد الرئيس، شي كنتمنى يكون الكلام ديالي يوصل. الادارة مرفق عام راه هو تحت المسؤولية ديالك، انت رئيس ديال الجميع، ماشي ديال المعارضة ولا ديال الاغلبيه. المصلحة العامة هي الاولى، واي حاجة في اطار القانون حنا مستعدين نوقفوا معاك ونساندوك في اطار القانون. السيد الرئيس هذا التصرف الله يجازيك بخير، على اساس انك رئيس ديال الجميع، المصلحة ديال الجماعة هي الاولى وراه معاك. واللي بغى يخرق القانون وبغى يخرق راه كاين الجواب ديالو. انا نقول لك راه بامكاني كممثل السلطة المحلية باش نعيط على المخازنيه والجدارميه، لان مسائل تافهة. انا المهم هو المجلس يجتمع ونناقشوا المسائل ونجيو ونوقفوا بعين المكان نشوفوا. اما هذيك المسائل كتبان لي تافهة لا تستحق باش نديروا فيها، ونكونوا متكاملين على نفس المستوى، ما نبقاوش كندوزوا خطابات اللي ما عندها كنبغيو نماركيو بها. لا، نهار تجي الانتخابات كلها حر يصوت على من بغا، الانتخابات الجاية كلها يصوت على اللي عجبو حر، ما كاينش فيها اكراه هذا ولا هذا ولا هذا. الصفة اللي كاينه عندك انت، اللي عندها السيد، اللي عندها السيد، اللي عند هذاك الصندوق هو اللي كيجيب الناس، ماشي انا ولا شي حد اخر. وملي كنجتمع المجلس كيدير المكتب ديالو كيديرو في اطار القانون، وملي كيولي مكتب مسير وكيولي رئيس بالخصوص كيولي رئيس ديال الجميع بدون خلفيات وبدون هذا. واحد ما بغاش يصوت هذا الواجب ديالو شنو هو؟ الاقناع. الا ما بغاش يدير هذا، دابا هذيك ما عجباتك هذه، دابا هذه ما عجباتك وصافي.